السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي وحبايبي، اهلا بكم. فيديو النهارده يا رجاله ان شاء الله نتعلم فيه جميع مهارات اي فوتبول 2026. بس قبل ما نبدأ كده يا رجاله، يا ريت تنزل تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد، وتدوس لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن. عاوز تحترف اللعب؟ كمل معايا. اول مهارة معانا يا رجاله وهي مهارة استعراضية شوية. لو انا عاوز اجيب لاعب تاني في دايرة السنتر مع مبابي بالشكل ده كده، اجيبه ازاي؟ تضغط ال L1 مع السهم اللي فوق مع بعض. بص انا هلغيه كده، انا لغيته. انا عاوز اجيب بقى لاعب مع مبابي. اجيب لاعب مع مبابي في السنتر، ال L1 ده مع السهم اللي فوق مع بعض، الاتنين مع بعض على طول كده وتلعب. ديت اول مهارة معانا يا رجالة. تاني مهارة يا رجالة وهي مهارة ال1 2، ودي مهارة مهمة جدا. ال1 2 زي شفت نيمار بيجري ازاي، انا عاوز اعمل كده. شوف نيستا مدافع اهوت، انا عاوز اجريه. بص نيستا هيروح فين، فضل يجري لحد ما طلع بره الملعب خالص. ديت مهارة مهمة جدا عشان تلعب ال1 2 وتفكك دفاع الخصم اللي قدامك. بتعملها ازاي؟ تيجي هنا وانت بتباصي، تضغط L1 وتباصي. بص L1 وبصيت نيمار جري، انا هجري ترام. بص هجري ترام ازاي، ترام جري وترميله. ديت حركة بتفكك دفاع الخصم اللي قدامك، ودي لازم تكون عندك. مهارة مهمة جدا تعملها، بس المهارة دي ما تعملهاش مع المدافعين، خصوصا السرد باكات، الاتنين السرد باكات. ما تعملهاش عشان ما يفضيش الدفاع عندك. دي تعملها في النص الهجومي اللي قدام، يعني من بعد الديفندرات كده تعملها، تاخد وتدي كده 1 2 عشان تفكك التكتلات الدفاعية اللي مع الخصم اللي عندك. بص بيجري ازاي، اللاعب بيجري بيفتح لك زوايا لعب اهي، سهلة جدا. ال L1 ده وتباصي، ال L1 وتباصي. بص اللعبة كلها بتجري. طب لو انا ما عملتش L1، بص نيمار فضل واقف مكانه وبيرجع ورا. بص فينيسيوس واقف مكانه. بص جورجيو بس بقى يجري ازاي، بص نيمار هيجري ازاي، بص فينيسيوس هيجري ازاي. ديت مهارة رجالة مهمة جدا جدا، لازم تكون معاك، وهي مهارة سهلة جدا يعني. مهارة تفويت الكورة. ازاي افوت الكورة بالشكل ده كده كده؟ افوتها ازاي؟ سهلة جدا يا رجالة. انا باجي بباصي الكورة عادي، بعمل الانالوج اللي على اليمين ده في نفس اتجاه الباص اللي انا بصيته. يعني انا لو هنا هبص لنيمار، هعمل في نفس الاتجاه كده، يعني في نفس الاتجاه اهوت. انا بصيت لنيمار بص كده، فوتها. بعمل انالوج في نفس الاتجاه اللي الكوره جايه لي فيه كده، بالشكل ده كده اهي. شايفين يا رجاله؟ بس ما بضغطش على اي حاجه مع الانالوج. يعني انا بضغط المهاره دي، لو ضغطت مع اي حاجه معاه مش هيفوتها. بص ما فوتهاش، عشان انا ضاغط على اسهم تانية. ما تضغطش على اي حاجه مع الانالوج. انالوج ما تضغطش معاه اي حاجه، وهو هيفوت الكرة بالشكل ده كده. بس لازم تاخد بالك يا صاحبي ان انت الكرة ما تزودش الباص عشان الكرة ما تبعدش عن اللاعب. يعني الكرة لو بعدت عنه، لو انت عامل باص كبير، بص الباص قد ايه، الكرة هتبعد عنه. يعني بص الكرة بتبعد عنه ازاي، بتبعد عنه كتير جدا. لكن لو صغيرة، لو باص صغير مش هتبعد عنه. بص كده باص كبير، بص الكرة هتروح فين، بعدت عنه كتير جدا. لكن باص صغير كده، كرة قريبة منه شوية. المهارة ديت ما تعملهاش وانت وراك حد، يعني ما تعملهاش وانت وراك حد من الخصم، وراك لاعب من الخصم، عشان هياخدها منك. دي تعملها امتى؟ لو في مدافع داخل عليك مثلا وانت بصيت كورة، وانت اخر لاعب في الملعب، هتروح بانفراد. تيجي عامل المهارة ديت، هتروح انت والجون على طول، وبتسهل عليك الانفراد. يعني دي بتسهل عليك ان انت تروح بالجون بكل سهولة، بدل ما تستلم وتلف وتباصي تاني وتعمل. فدي قصة. شايف دي كده لسه هتستلم وتلف وتعمل، لكن كده على طول عديت. كده انت عديت على طول، ما وقفتش، ما عملتش محطة واستلمت وبصيت والقصة دي كلها. بس لازم تاخد بالك من اللي في ظهرك وانت بتعملها، لازم تاخد بالك من اللي في ظهرك وانت بتعملها عشان الكورة ما تضيعش منك. المهارة اللي بعد كده يا رجالة، وهي مهارة سهلة جدا ولازم تكون عارفها، لأن المهارة دي بتديك فرصة للتفكير أثناء المباريات مع الخصوم اللي مقفلة دفاعيا وعندها تكتلات دفاعية، ومش عارف تباصي ومقفل عليك ومش عارف تعمل ايه. طب انا هروح كده هاجري كده، هيجي وهيقطع مني الكورة. ما انا عاوز
يعني اعمل بالشكل ده كده عشان اكون شايف الملعب قدامي، اعرف افكر هباصي فين، اعرف افكر هرمي ثرو ولا اعمل ايه، طب افكر طب ارجع ورا. فدي بتديك فرصة ان انت تشوف باقي الملعب، وان انت ترمي لمين من زمايلك، او تباصي لمين، او ترمي ثرو لمين. المهارة دي سهلة جدا الرجالة اهيت. زرار ال L2 ده، ال L2 بالاسهم كده عادي. طب لما تضغطش ال L2، بص لف بيعمل ازاي. مفيش لكن L2 كده بص، مهمة جدا. المهارة دي برضو مهمة مع مبابي ومع نيمار ومع فينيسيوس جونيور مع بعض اللعيبة اللي عندهم مهارة الجري المحير او الجري المفاجئ. بتعملها ازاي؟ بص نيمار بيعمل ازاي. لكن انا لما اجري كده بنيمار، يعني بص نيمار، بص تقدر تاكل المدافع اللي قدامك بالمهارة دي. مع نيمار لازم يكون عنده مهارة الجري المحير او الجري المفاجئ بالشكل ده كده، وتجري كده. تعملها ازاي؟ بتضغط على السرعة مرتين، زرار السرعة مرتين وانت بتعمل كده. يعني انا برجع بنيمار اهوت والمدافع داخل عليا، اجي عامل كده على طول، كلت المدافع وعديت بالشكل ده كده، كلت المدافع وعديت. بس انت الصح ان انت تكون عكس اتجاهنا. يعني شوف نيمار بيجي هنا، انت تعملها العكس. لا يعني نيمار بيعمل كده هنا، انت تعملها العكس هناك. كده تقدر تاكل المدافع، لان المدافع اتجاهه لاتجاه الكرة بتاعك. لكن انا لما اعمل كده العكس، انا كده كلت المدافع وعديت. تضغط كده L2 كده، بترجع كده عادي، وباجي ضاغط على زرار السرعة مرتين. طب لو ضغطت على زرار السرعة مرة واحدة، بص هيجري عادي، هيجري عادي كده، انا ما عملتش المهارة. لكن كده بص، واجري العكس بنيمار، هياكل المدافع. مهارة مهمة جدا برضو يا رجالة، ولازم تكون عندك. مهارة الجري. اجري ازاي بسرعة بالشكل ده كده. شايفين نيمار بيجري بسرعة والكورة بتبعد عنه، هو كده الجري المعتاد. طب انا عاوز اجري الكرة تبقى بعيدة عنه ويجري بسرعة اسرع من الجري المعتاد. اعملها ازاي؟ انا بجري اهوت عادي بالسرعة بتاعتي العادية، بس بضغط على زرار السرعة ده مرتين ورا بعض كده. بضغط على زرار السرعة مرتين ورا بعض، بيبعد الكرة عنه وبيجري بأسرع من الجري المعتاد بتاعه. شايفين بالشكل ده كده. طب لو انا جريت عادي ما ضغطتش مرتين، بص بيجري عادي. طب تضغط مرتين، بيبعد الكرة عنه، والكرة بتبقى ابعد عنه شوية بس بيبقى اسرع. شايفين بيبقى اسرع. دي بتساعدك في الانفرادات. لو في مدافع وراك وانت مش عاوزه يجيبك، مستحيل يجيبك، تعمل السرعة دي كده، تزود سرعة اللاعب وانسى ان المدافع يجيبك. بس قبل ما توصل من الحارس اهدى، ما تضغطش مرتين. يعني قبل ما توصل من الحارس ما تضغطش مرتين، عشان الكورة ما تبعدش عنك والحارس يطلع ياخدها. ازاي اشوط الكورة بقوة، او الشوطة الزرقاء ازاي اشوطها كده، او الشوطة البنفسجية ايا كان. يعني ازاي اشوط بالشكل ده كده؟ سهلة جدا يا رجالة. باجي اشوط، وانا بشوط بضغط على زرار السرعة مع بعض، الشوط مع زرار السرعة مع بعض. بس السرعة دي بس الشوطة ديت يا رجالة قبل ما تعملها لازم تاخد بالك ان اللاعب بيغيب عبال ما بيشوط الكورة. اللاعب بيغيب عبال ما بيشوط الكورة، فطبعا الخصم مش هيستناك. فانت الحل فيها ايه؟ ان انت تعمل مثلا معاها دبل تاتش وتيجي شايط على طول، تعمل معاها اي حركة، تعمل دبل تاتش وتشوط عشان اللاعب ما يستعجل في الشوط. اللاعب بيتأخر عبال ما بيشوط. او تباصي لزميلك وقبل الكرة ما توصل له تشوط بيها على طول. يعني بص، خليت على طول شاط ازاي، خليت شاطها على طول. طب انا بقى لو انا بمشي بالكورة، ثواني يلا يا بيكفورد، لو انا بمشي بالكورة كده بالشكل ده كده ورحت شايط، بص اللاعب اتأخر، اللاعب اتأخر في الشوط، فطبعا الخصم مش هيستناني. فانا لازم اعمل معاها مهارة. يعني اعمل معاها مهارة ايه؟ مهارة الدبل تاتش مثلا كده، على طول الكرة قدامي، الكرة بتبقى قدام اللاعب، اعمل معاها مهارة واشوط على طول. او لو انا معايا لاعب تاني زميلي، اباصي ليه الكورة، تمام، يعني بص كده على طول ودها على طول، هو ما استناش. لكن لو انا لوحدي وبمشي بالكوره وبشوط بالشكل ده كده من غير اي حاجه، اللاعب هيتاخر فيها. فلازم تعمل معاها يا صاحبي مهاره، او تباصي لزميلك وزميلك يوديها على طول.
بالشكل ده كده. السوبر كانسل يا رجالة، ودي مهارة مهمة جدا، بتلغي اي قرار او اي امر انت اديته للاعب، سواء انت شوت او بصيت او رفعت او اديت ثرو. اي قرار انت اديته للاعب بيلغي القرار ده. تعمله ازاي؟ مهارة سهلة جدا ولازم تكون عارفها، عشان ديت لو ما انتش عارفها هتضيع عليك فرص كتير جدا. تعملها ازاي؟ زرار السرعة واللي تحته، زرار السرعة واللي تحت زرار السرعة الاتنين مع بعض، لما انت تيجي تدي القرار وعاوز تلغيه بتضغط على الاتنين دولت مع بعض على طول، الاتنين دول كده مع بعض اهوت. انا بصيت وعاوز الغي الباص بتاعتي او شوت وعاوز الغي الشوط، الاتنين مع بعض، تضغط على الاتنين دول كده مع بعض بتلغي اي قرار انت اديته للاعب. بص، اي قرار انت اديته للاعب بتلغيه. طب انا دلوقتي في اللي هو الغاء بالباص، يعني انا دلوقتي انا شوت اهوت ولغيت بالباص. طب بص، لما انت بتلغي بالباص بيطول الكرة قدامه، لكن ديت السوبر كانسل الكرة بتفضل تحت رجله، واخد بالك؟ بص، الكرة بتفضل تحت رجله. طب لو عملت انا بالباص بقى، بص الباص بتبعد الكرة عنه، شايفين عاملة ازاي؟ لكن دي بقى السوبر كانسل ما بتبعدش الكرة عنه، الكرة بتفضل تحت رجل اللاعب. السوبر كانسل الكرة بتفضل تحت رجل اللاعب. لكن لما تيجي تعمل فيك شوت بالباص، لما تيجي يعني شوت انت وعاوز تلغيها، معظمنا بيلغي بالايه؟ بالتلاتة او بالاكس او بالباص يعني. بتعمل كده صح؟ الكرة بتبعد عنه. طب انا مش عاوز ابعد الكورة، انا عاوز اعمل كانسل بس مش عاوز ابعد الكورة، اعمل ايه؟ كده بالسوبر كانسل، بالزرارين اللي قلت لك عليهم، زرار السرعة واللي تحت زرار السرعة، والكرة تفضل تحت رجل اللاعب بالشكل ده كده، ما تتحركش نهائيا. المهارة اللي بعد كده يا رجالة، وهي مهارة اللي قدامكم دي، انا مش عارف بصراحة اسمها ايه، بس انا مسميها مهارة نيمار عشان نيمار اللي كان مشتهر بيها. المهارة دي بنعملها ازاي؟ انا بمشي في الاسهم بتاعتي عادي جدا في الاتجاه بتاعي، الانالوج اللي على اليمين ده، اللي على اليمين ده بضغط عليه مرتين ورا بعض، يعني بضغط عليه مرتين ورا بعض وانا ماشي في الاتجاه بتاعي كده، انا ماشي كده، او خلينا كده، خلينا بعيد عن الحارس، وبضغط مرتين ورا بعض، ورا بعض على طول، عشان يعمل معايا المهارة مرتين ورا بعض على طول. بضغط على الانالوج، بس لازم الكرة تكون ماشية على الارض كده بالشكل ده كده، وتيجي ضغط على الانالوج مرتين ورا بعض، هيعملها معاك. هي مهارة استعراضية شوية، بس تقدر تستعرض بيها على قدام صحابك وكده. المهارة اللي بعد كده يا رجالة، ودي المهارة اللي قدامكم دي، استعراض بالكورة. شايفين جورجي بيست بيستعرض بالكورة ازاي؟ اي لاعب يقدر يستعرض بالكورة. هي مهارة سهلة جدا، بنعملوها ازاي؟ اهي. بصوا يا رجالة، انا بصيت قبل الكرة ما توصلني، قبل الكرة ما توصلني، الانالوج اللي على اليمين ده بفضل ضغط عليه ضغطة لتحت كده. شايفين انا ضغطت ازاي؟ بفضل ضغط عليه، بص كده، بفضل ضاغط ما سيبش. لو سبت ايدي، لو سبت ايدي مش هيعمل مهارة. بص اهي، سبت ايدي المهارة ثابت كده، بص خلط هيفضل يعمل حركات بالكورة اهي. شايفين كده على طول. هي مهارة استعراضية شوية بس حلوة بصراحة. نعلى بالليفل بقى شوية يا رجالة، وندخل على مهارة مهمة جدا جدا جدا، وهي مهارة الدبل تاتش، او مهارة تمرير بين القدمين للمراوغة. المهارة دي بتعملها ازاي؟ هنشوف مع بعض ازاي. بص، انا بجري اهوت بالسهم بتاعي عادي، الانالوج ده اللي على اليمين بطلع بيه لفوق او بنزل بيه لتحت، اشيل ايدي ثواني من على السهم ده، من على الاسهم، وانزل بالانالوج ده لتحت او لفوق، وارد تاني بالاسهم بتاعتي. يعني ازاي؟ اهي كده اهي. شايفين يا رجاله؟ انا بعمل حركتين في وقت واحد، بشيل السهم، وقت ما اشيل السهم على طول بنزل بالانالوج ده لتحت او لفوق كده اهي. سهله جدا، سهله جدا. شايفين يا رجاله؟ السهم بتاعنا بمشي بيه اهوت، بس اهم حاجه ما تعملش المهاره ديت وانت يعني ضغط على السرعه. يعني لو انا بجري شيل ايدك من على السرعه وبعد كده اعملها، يعني لو انا بجري اهوت بالسرعه شيل ايدك من على السرعه وبعد كده اعملها لما تيجي تدخل على مدافع، لما تيجي تدخل على مدافع. فهمتوا ازاي يا رجاله؟ طب لو انا ماشي بالاتجاه كده هعمل فوق وتحت؟ لا، بعمل يمين وشمال كده، يمين وشمال كده، تبقى عكس الاتجاه اللي انا ماشي فيه كده.
يمين او شمال، وكده تحت او فوق، تحت او فوق، بالشكل ده كده يا رجاله. كده عرفنا ازاي السهم ده بمشي بالاسهم بتاعتي، بشيل ايدي لحظه من على السهم، وقت ما اشيل ايدي من على السهم انزل بالانالوج لتحت على طول، على طول وقتي ما استناش، على طول عشان المهاره تتنفذ معاك، او لفوق كده. عرفتوا يا رجاله؟ مهاره سهله جدا ولازم تكون عندك، ودي مهاره مهمه جدا، ولازم اللاعب اللي يكون بيعملها تكون عنده المهاره. يعني بص فيرديناند هو ما عندوش المهاره، بص بيعمل ازاي، شكلها عر قوي. بص خوليت ما عندوش المهاره برضو. بص بقى جورجي بيست بيعملها بكل سلاسه. بص نيمار بقى بكل سلاسه، نيمار بكل سلاسه. مهاره مهمه جدا يا رجاله ولازم تكون عندك. المهاره اللي بعد كده وهي مهاره دوران 360 درجه، وهي شبيهه لمهاره الدبل تاتش او تمرير بين القدمين للمراوغه. بنعملوها ازاي دي يا رجاله؟ هنتعلمها مع بعض. انا بجري اهوت عادي بالاسهم بتاعتي، الانالوج اللي على اليمين بجيبه في نفس اتجاه المكان اللي انا ماشي فيه، في نفس اتجاه المكان اللي انا ماشي فيه. وبعد ما اجيبه في نفس الاتجاه اللي انا ماشي فيه، بسيب الاسهم بتاعتي ثانيه وهي جايبه عكس. يعني انا دلوقتي بص ركز معايا، انا بمشي اهوت، هجيب ده كده وهرد كده. يعني انا بص جبت الانالوج ده في نفس الاتجاه كده تمام، وباجي سايب ده وجايب العكس في الظهر كده اهو. خدت بالك ازاي؟ بجيب الانالوج ده في نفس الاتجاه بتاعي كده، في نفس الاتجاه بتاعي، وبشيل السهم بتاعي او الاتجاه بتاعي وبجيبه العكس، بيبقوا الاتنين عكس بعض. شفت عاملين ازاي؟ شفتوا منظرهم عاملين ازاي كده اهو. كده بجيب ده كده في اتجاهه، وبعد كده اجيب ده عكسه كده اهو، اهو كده عكسه. شايفين يا رجاله؟ كده مع اهوت في نفس الاتجاه، وبجيب ده كده عكسه كده، بجيب ده كده عكسه مع بعض كده على طول. سهلة جدا، ادخل على التدريبات وتعلمها. هي والدبل تاتش لازم تكون متعلمهم، لان ديت هتخليك تعدي من المدافعين وتفكك من التكتلات اللي اللعيبة بتعملها قدامك، هتعدي منهم بكل سهولة. شفت ازاي؟ اهي كده. ركز في الدراع. جبت ده كده ورحت جايب ده كده العكس اهو، جبت ده موازي ليه ورحت جايبه العكس كده اهو. شايفين كده اهو. وبكده يا رجاله نكون اتعلمنا اهم مهارات لعبة اي فوتبول 2026. وعشان تتقن المهارات دي كويس قبل ما تنفذها على ارض الواقع، لازم تتمرن عليها كويس جدا في التدريب، وتتمرن عليها اكتر من مرة لحد ما تتقنها. متبخلوش عليا بدعمكم، واشتركوا في القناة ودوس لايك للفيديو، واستنوني في فيديوهات جاية كتير ان شاء الله.